ايه في كل كم يوم هاقي بيجونا بيهددونا انه لازم تطلعوا من المدرسة من هون. قابل احمد من منطقة معرة نعمان من بسيدة. نزحنا هون، صرنا هون بالنازحين هون بالمدرسة، يعني شيء تقريبا شيء سنتين يعني قاعدين هوني. مدرسة مدمرة يعني خالص، يعني تقريبا يعني غير صالحة للسكن. هيك الحديد الحجر فوق منا، يعني قاعدة حالي يرسى لها. الدنيا شتوية وبرد ولا صوبات ولا شيء ولا حتى حطب ما عنا. بنروح نلملم اكياس نايل من هون هون على الطرقات وعم ندفي الاولاد وندفي هنا. ايه في كل كم يوم هاقي بيجونا بيهددونا انه لازم تطلعوا من المدرسة من هون، لازم بدنا نحط فيها اولاد، يعني هي غير صالحة للتدريس، غير صالحة للسكن، بس قاعدين غصبا عنا يعني، وما عندنا خيار يعني، ما بنحسن نروح يعني غير هالمحل هوني. نقضي يومنا هون بالمدرسة، شو غصبا عنا بالنهار، هاي الاولاد كل نهار بالبرد وهيك يعني ملل، ملل يعني ملل. بنحلم انه نرجع على بيوتنا، على ضيعنا، على هيك يعني. الواحد يعني هونيك بيته وارضه.